وياهم كلهم. ما شاء الله ما شاء الله. شوفوا الحلال الزين. وهذا ابو احمد، هذول ايش قد طالبين؟ السلام عليكم اول شيء. هلا وعليكم السلام. والله هذا يوسف جاب 45، 4 ملايين ونص. 4 ملايين ونص، ما شاء الله عليه. السلام عليكم خالي، شلونك؟ تاخذ ايدك. شلونك حجي؟ الله يحفظك. ما شاء الله عليه. يا معلم، بعثني على المانيا يرحم ابوك. تبشر. على المانيا الصورة زي الحاجين. على ابو ميران. على المانيا. اي هو ابو ميران بالمانيا. ايوه. نعم. صوره يا اخي، بس صوره. تبشر والله بالمقدمة. ها؟ على ايران. يلا حيك. صور يا ابن الحلال. هلا هلا ابو طيبة. يا ابو طيب، على حلالك يا بابا. نعم ما شاء الله. ايش قد؟ وين ما بعثني اقبل. 28. والله اعطيك 16 بس مليون. نعم. 16 بس مشان يعطي 10 هاي. نعم. شلونك حج؟ هلا بيك ابو احمد. هذن لك الفحول؟ ايش قد صار لها الفحول؟ هالفحول الزينات. والله ثلاثة تقريبا 700 700. 700 وهذن؟ 1 2 3. نعم. وهذاك 800. 800 دولار؟ ما شاء الله. هذن فحول زينات ما شاء الله. ثنيان هذا. يضحك شلون الوقفة، الصلاة والنبي ما شاء الله تبارك الرحمن. خالي وقف بسيت انت، احطك مقدمه. تبشر. ها هاي مقدمه لك. ما شاء الله ما شاء الله. تراني زاد حرش يعني ها. ونعم منك والله. حلال زين ما شاء الله. والله حلال زين. هالفطايم هاي شوفوها يا شباب كلها زينة. نعم. الله يعطيكم العافية. أشكركم على هذا التعاون. يا بال يوم اللي حدا ما حد دق علي من المانيا قالوا شو انت يا اخي؟ ايش قد رقم هاتفك؟ 09 ايه 32 ايه 649 260. واتس علي عنده لا واتس. لا عاد من هالامهات كلاش. الله كريم ان شاء الله، الله يرزقك. خالي ايش قد هالخارف؟ 45. 45. ما شاء الله. 45 الف على الزين. 4 ملايين 45. يلا يا شباب ونص. يلا يا شباب. ما شاء الله. هين هين يلا اللي جاي. 21 اب اليوم يا شباب، يوم الاربعاء. ايش قد هذن؟ بعدين صار 18. 18 وهاي هذا ما صار شيء ولا ما صار. 25. الفحل هذاك الزين ولا؟ الفحل ذاك يريد 10 مليون. 10 مليون صار بشي؟ ها 10 مليون هذا الحرش الأصفر. شلون خال؟ الله يحفظك. يلا يا شباب يلا يا شباب. ما شاء الله. الله يعطيك العافية. الله يجزاك الخير. الله يحفظك. حلال عند أبو طيبة. ما شاء الله. ما شاء الله. باع قول باع. شغل هذول بل. السلام عليكم. هلا يوسف. شلونك؟ قال لي حياك. عندك هالفحل هذا ما شاء الله. إيه. قرونه تقول درقسون. هذا صار 5 ملايين. 5 مليون. ما بعد. ما بعت. المشاهدين كلهم. الله يسلمك. السعودية، العراق، الاردن، لبنان، كل المحافظات. نعم. كل اخوان. شنو عندك؟ 19 صارت. 19. هو 19 19. والخروف هذا؟ خروف هذا 31. بشكيت؟ 31. 31. ما بعنا. هذا هذا 31 مو غير. 31. والله 16. 31 يا شباب. هذا 16. هذا 16 وربع. ابو طيبة عندنا هالخروف الصغير هذا ايش قد؟ صار بعنا 26. 26. بعد 6 الجبارة 22 طلي. نعم. وهاي انعج الوالدة. عديت يا ابو انا عديت. كأنه مشكور. يا اخي ما وجع. الله يعطيك العافية. الله يعطيك العافية. مناني. نشكر الدلال ابو طيبة على هذا التعاون، وما شاء الله تبارك الرحمن مثل ما شفنا الفحل الزين مثل ما انتم شايفين معي بالصورة. متابعينا، تحياتنا لكم ودمتم بخير.